كما سبق لي قلت لكم بلي غنديرو فيديو اللي غادي نكملو فيه السيري ديال لوكسيداسيون ديال لي غاز. بون بعد ما درنا لوكسيداسيون ديال الكربون 1 وقلنا كنحصلو انطلاقا من واحد لالدوز كنحصلو على واحد لاسيد الدونيك، قلنا كنعوضو السيفيكس اوز باغ سيفيكس اونيك ملي تيوقع عندنا لوكسيداسيون ديال الكربون 1 تو سيل. وهادشي شفناه في لوكسيداسيون دوس. بون في هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفو دوزيام تيب ديال لوكسيداسيون اللي هي l'oxydation forte ou bien appelée l'oxydation nitrique. D'accord? Et d'abord, quand on dit l'oxydation forte. اللي خصكم تعرفوا هو أن شوف معايا l'oxydation forte d'un aldose conduit à l'attaque simultanée de l'alcool primaire terminal et de l'aldéhyde. بون شنو قلنا؟ بأن في الحصة اللي دازت شرحنا l'oxydation ديال الكربون 1 تو سول. في هذه الحصة غادي نشرحوا l'oxydation ديال الكربون 1 et ديال الكربون 6 en même temps. D'accord? Bon, il y a كان عندنا واحد sucre à 6 atomes de carbone. Comme exemple, le glucose. اللي عنده au départ CHO, CH2OH, عنده OH, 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 OH. C'est le D-glucose. D'accord? Je n'aurais pas l'oxydation. Pourquoi je n'aurais pas l'oxydation? On a besoin des agents oxydants. On a qu'un trois, l'iode, le brom, ou kaïn. Les renseignements d'abord, l'IHOA, HNO3. Température donnée, par exemple, 6 degrés Celsius, etc. Bon, je vais dire que l'oxydation vient les deux carbones. Carbone numéro 1 ou le carbone numéro 6. Comme on a l'attaque simultanée de l'alcool primaire. Voilà l'alcool primaire, l'ICAïN fait le carbone numéro 6 et de l'aldéhyde. Voilà la fonction aldéhyde. بمعنى غادي يوقع l'attaque simultanée ديال الفونكسيون aldéhyde وديال l'alcool primaire وغادي تفورما لي واحد. On obtient un diacide carboxylique appelé acide aldarique. بمعنى غادي تفورما لنا جوج ديال لي زاسيد، واحد اسيد في الكربون نيميرو 1 وواحد اسيد في الكربون نيميرو 6. داكور؟ فوالا كربون 1 اوب كربون 6 هنا كاين OH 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 OH. هنا شنو قلنا؟ فوالا دي اسيد، ها اسيد ها اسيد، وهنا تأكسيد الكربون 1 والكربون نيميرو 6، وهنا كنا نحصلو على واحد لاسيد الداريك. إذا كان هنايا جليكوز غادي نشونجيو السيفيكس اوز بار سيفيكس اريك. شنو غيولي لنا؟ اسيد جلو كاريك، يعني شونجينا الاوز باش باريك. داكور؟ إلا خدينا مثال واحد اخر مثلا ديال ديغالاكتوز. بون بغينا نديرو ديغالاكتوز شنو غنديرو؟ غادي فقط غادي نديرو هنا الجالاكتوز. داكور؟ وانتوما كتعرفوا باللي الجالاكتوز هو ليبيمير دو كوا؟ كتعرفوا بان الجالاكتوز هو ليبيمير ديال الجليكوز في لو كربون 4. يعني إلا كان الجليكوز كان عنده او اش هنا، إلا بغينا نديرو جالاكتوز فوالا كربون 1 2 3 4. يعني دابا ولا في هاد الحالة سي لو دي لاكتوز. نفس لي كونديسيون، يعني خصنا واحد لاجون اوكسيدون اللي هو HNO3 غادي نحصلو على فوالا درنا OH لحقاش كنهضر على الجالاكتوز. حتى هنا غادي نحصل على واحد دي اسيد وغادي نشونجي السيفيكس اوز باغ سيفيكس اريك وغادي نحصل على لاسيد H galactarique. D'accord? Acide galactarique, voilà. Le suffixe ose remplacé par le suffixe arique. D'accord? هادشي بالنسبة للزالدوز. في هاد الحالة هادي ديال l'oxydation forte
تيوقع عندنا لوكسيداسيون ديال لي زالدوز وكذلك لوكسيداسيون ديال لي سيتوز. دابا غادي نشوفوا كيفاش تيوقع عندنا لوكسيداسيون ديال لي سيتوز وشنو تيوقع لهم في الميم كونديسيون. داكوغ بون دابا غادي نديرو لوكسيداسيون فوق ولكن ديال لي سيتوز. بون غناخدو اكزومبل ديال فريكتوز. داكوغ اللي عنده CH2OH C double liaison O CH2OH OH OH OH. D'accord? C'est le défructose. D'accord? Voilà, c'est le défructose. شنو غادي يوقع له؟ قلنا بأن في les mêmes conditions غادي يوقع لنا l'oxydation ديال لي سيتوز. ولكن هاد الرياكسيون ديال l'oxydation ديال الفريكتوز voilà, cette réaction d'oxydation provoque la coupure. Voilà. Cette réaction provoque la coupure de quoi? La coupure oxydante du squelette carboné des cétoses au niveau de la fonction cétone. بمعنى إذا درت أنايا l'oxydation في les mêmes conditions إذا درت فيها l'oxydation ديال les aldoses voilà بمعنى عندي HNO3 60 degrés etc. غادي نحصل على واحد الكوبيور اوكسيدون بمعنى غتوقع لي واحد الكوبيور واحد الكوبيور اوكسيدون دو سكوليت كاربوني دي سيتوز او نيفو ديال الفونكسيون سيتون بمعنى غادي يوقع لي واحد الكوبيور هنا. شنو غادي يحصل؟ غادي يحصل على دو برودوي في هذه الحاله. البرودوي نيميرو 1 اللي غادي لي برودوي لي دو برودوي غنصاليو كاملين غادي يكونوا غيتفورما فيهم واحد لاسيد. بالنسبه للبرودوي الاول غادي يكون هو هذايا، البرودوي الثاني غادي يكون هو هذا. بمعنى البرودوي الاول غادي يكون عنده COH لاصقه مع COH زائد البرودوي الثاني فوالا عندنا دو برودوي فوالا هذا هو البرودوي نيميرو 1 زائد دوزيام برودوي اللي هو غادي يكون COH داكوغ لاصقه عندنا COH فوالا وغادي يكون عندي في التالي كذلك COH بالاضافه غيكون عندي هنايا فوالا سي هنا يكون عندي OH هنا OH بمعنى ان لا كوبور اوكسيدون دي فريكتوز عندنا دو برودوي. برودوي 1 فيه 2 كربون والبرودوي 2 فيه 4 كربون. داكوغ برودوي 1 كيتسمى سي لاسيد كيتسمى اسيد اوكساليك اسيد اوكساليك. داكوغ بينما البرودوي 2 كيتسمى سي اسيد تارتريك. داكوغ بون يعني كوم ريزومي ديال لوكسيداسيون فور ديال لي سيتوز اللي خصكم تعرفوا هو ان لوكسيداسيون فور ديال لي زالدوز كيعطينا برودوي واحد. داكوغ كنحصلوا قلنا كيكون عندنا واحد كنسترونجيو السيفيكس اوز باغ سيفيكس اريك كيما جليكوز عندنا اسيد جليكاريك. بينما لي سيتوز لوكسيداسيون فور ديال لي سيتوز كتأدي لنا لواحد الكوبور اوكسيدون دي سكوليت كاربوني او نيفو ديال الفونكسيون سيتون وكتعطينا دو برودوي في هذه الحاله ديال الفريكتوز لاسيد اوكساليك اللي هو هذا ولاسيد تارتريك اللي هو هذا. داكوغ يعني اللي خصكم تعرفوا ان هذه هي اخر بارتي اللي غادي تكون في لوكسيداسيون ديال لي سيك. من بعد ما هضرنا لوكسيداسيون ديال الكربون 1 دو سول وقلنا كيفورمي لنا لاسيد اونيك، هضرنا من بعد على لوكسيداسيون ديال الكربون 1 و كربون 6 او ميم طون وقلنا كيعطينا الكربون لاسيد اريك. دابا ان شاء الله غادي نهضروا على اخر فونكسيون واخر اوكسيداسيون اللي هي ديال لوكسيداسيون ديال الكربون 6 تو سول. يعني اوكسيداسيون ديال الكربون 6 تو سول بمعنى l'oxydation de la fonction alcool primaire. D'accord? Bon, la question qui se pose, يعني كيفاش غادي ندير انايا l'oxydation ديال الكربون 6 تو سول وانايا عندي الكربون 1 حتى هو ليبر.
هنا لا ريبونس غادي تكون هو اننا غادي نديرو البروتيكسيون ديال الكربون 1 بالميثيل داكور و غادي نديرو l'oxydation del carbone 6 tout seul. Bon, si l'on protège la fonction aldéhyde pendant l'oxydation, on obtient les acides ironiques. بمعنى إلا درنا l'oxydation ديال الكربون 6 tout seul كنحصلوا على واحد لاسيد اللي كيتسمى اسيد ايرونيك بمعنى كنديرو شونجمون ديال السوفيكس اوز par suffixe uronique. D'accord? Le glucose, on a glucuronique. S'oxyde uniquement sur la fonction alcool primaire, c'est-à-dire au niveau du carbone numéro 6. Bon, on a deux exemples. On va dire qui va changer la protection du carbone 1 ou qui va changer l'oxydation seulement du carbone 6 ou à former l'acide uronique. D'accord? Bon, on a deux exemple ديال لو كربون ديال الجلوكوز جلوكوز OH H OH et le CH2H d'accord هنا شنو غادي نديرو اول مرحله غادي نضيفو واحد الميثانول شنو هو الميثانول الميثانول اللي هو CH3OH كتسمى سي لو مي نول داكور يعني عندي الكحول وعندي الميثيل سي سا لو ميثانول داكور شنو غادي يوقع لنا ندير الميثانول في الكربون نيميرو 1 غادي يلصق ليه هاد الميثيل داكور فوالا كي غيولي عندي بحال هكا فوالا الكربون 1 شنو كانت عندي او اش غيولي عندي او ولاصقه معاها اش سي اش 3 d'accord هنايا H هنا مثلا OH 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 CH2OH يعني أول إيتاب شنو ندير دابا درت البروتيكسيون يعني راني بروتيجيت لو كربون نيميرو 1 باش بالميثيل داكور دابا شنو غادي نديرو غنديرو لوكسيداسيون باش بواحد لاجون اوكسيدون ناخدو باغ اكزومبل لاجون اوكسيدون اللي نخدمو به باغ اكزومبل اللي هو HNO3 داكور شنو غيدير لاجون اوكسيدون غادي يجبر غير الكربون 6 اللي هو ليبر وهنا غادي يولي عندي البرودوي ديالي بحال هكا شنو غيولي عندي في كربون 6 بمعنى الكربون 6 غادي يوقع له لوكسيداسيون ويولي عندي فيه COH بمعنى غادي تأكسيدا وهنا راه مازال عندي هنايا OCH3 يعني ليطاب الثانية باش نرجع ليطا انيسيال ونحيد هاد CH3 من الكربون نيميرو 1 راه نورمال خصني نحيدو شنو كندير؟ كنضيف واحد ل HCl فوالا كنضيف واحد ل HCl ل HCl شنو غادي يدير لي؟ غادي يدير ليليميناسيون ديال CH3 من الكربون نيميرو 1 ويولي عندي البرودوي ديالي بحال هكا داكور غيولي عندي هنايا OH هنا H هنا OH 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 وهنا يولي عندي COH وغادي نكون بالتالي فورميت واحد لاسيد فونكسيون اسيد فاش في الكربون نيميرو 6 وغادي يولي عندي سميتو سي اسيد اش بما ان اول سكر كان عندي هنا هو الجلوكوز يعني كنا وكان كيولي سميتو اسيد ايرونيك يعني غادي نديرو الشونجمون ديال سوفيكس اوز باغ سوفيكس ايرونيك بمعنى كان يولي عندي سميتو اسيد جلوك وغنزيد ايرونيك جلوكورونيك داكور بون هنا غادي نكونو درنا l'oxydation ديال الكربون نيميرو 6 تو سيل كما شرحت لكم باللي البروبريتي الثانيه اللي كانت عندنا مول ريدكسيون هي لوكسيداسيون وفي هذه الحاله غادي نكونوا وصلنا اننا نشرحوا لوكسيداسيون ديال الكربون 1 تو سيل اللي فورمات لنا لاسيد اونيك
شرحنا في واحد الفيديو واحد اخر لوكسيداسيون ديال الكربون 1 و 6 وعطاتنا واحد لاسيد اللي هو كيتسمى لاسيد اريك. ودابا تمكنا باش نشرحوا اخر بروبريتي، ماشي اخر بروبريتي وانما بالاحرى اخر تيب ديال لوكسيداسيون اللي هو لوكسيداسيون ديال الكربون 6 تو سول، واللي يمكننا باش نفورميو واحد الاسيد ايرونيك انطلاقا من واحد لاندوز. وهنا غادي نكونوا سالينا البارتي ديال لوكسيداسيون حتى نشوفكم في الفيديو الجاي واللي غادي يكون على كيفاش نديتيرمينيو واحد السوك ريدكتور انطلاقا من لاكسيون ديال ليكور دو فيلين. Et merci pour votre attention.